من التعفف لا ولا يسألون الناس إلحافا. بارك الله فيك. كاين هنا اللي نبزو يبدا يبكي، يدير لي نهر تاع دموع وراه ساكت. حالات متشابهه. انا ما عنديش خاتم سيدنا سليمان، حاله خاصة ممكن نعالجوها في ظرف خاص. اما تبدا تعيطي وتقرا لي برا، ربي يسترك ان شاء الله، وربي يقدرنا ان شاء الله يمسح لك الدمعة تاعك. هذا ما كان، ما عنديش مانع. كاين ان شاء الله، كاين برنامج تاع les 400 ان شاء الله. يدعونا ربي يقدرنا باش نلونسي هذا البرنامج اللي راه مقريفي، راه مزنجر. عندنا 400 في بالون مزنجره مازال ما ديماراتش. والديالة هنا للديال مدير السكن، انا كل يوم متعافر معاه. عندنا باش تكون على بالكم 2500 سكن مسجله منذ 2014 مازال ما انطلقتش. سكن اجتماعي فيها 400 بالون. الصيغات الاخرى عندنا حصة معتبره من السكن الريفي 700 800 plus. نزيد لكم، هاني جاي. عندنا 2000 اعانه تاع السكن لاش ما تسرباتش، وعندنا حوالي 1000 اعانه تاع اعاده للبناء. كاين الدولة ما بخلتش، الجي ما بخلتش عليكم. حنا المسؤولين المحليين اللي ما اجتهدناش وما مسحناش دمعة تاع الزروع. السؤال.